السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية نتقدم بالشكر لاتحاد الطلبة الأحرار فرع حلب الفرصة الجيدة سمحتنا إياها حتى نعبر فيها عن تجربة المعاهد اللي انتشرت بشكل كبير سواء كان في مناطق حلب أو في مناطق ريف حلب. بالنسبة لفكرة المعاهد التعليمية اللي انتشرت، طبعا كانت التجربة في البداية بأول أيام الثورة نتيجة حركة القصف المدفعي كان والطيران كان دائما يستهدف المدارس بحجة أنها كانت دائما تجمعات الإرهابيين. هذا الشيء خلى البنى التحتية التعليمية في أحياء كثيرة من حلب وريف حلب تكون في حالة جانبا سيئة. هذا الأمر اقتضى من مجموعة من الكوادر مجازين سواء كانوا مدرسين أو سواء كانوا آنسات أو معلمات أنه يلاقوا فكرة بديلة لفكرة تجمع نقاط تعليمية بغنى عن المدارس. طبعا كانت الفكرة هي إنشاء معاهد تعليمية، يعني هي فكرة تقريبا قريبة للنقاط التعليمية الميدانية. الفكرة انتشرت بين الأحياء البداية بحيث كان بين كل حي وحي بالبداية انتشر في المساجد. تطور الأمر بعد ذلك لإنشاء معاهد تعليمية مماثلة تماما لفكرة المعاهد اللي كانت موجودة ما قبل الثورة السورية. طبعا الفكرة اعتمدت على خبرات الكوادر التعليمية الموجودة اللي كانت عبارة عن مجازين من كافة الاختصاصات. بالنسبة لفكرة المعهد نحن حاليا فيه الكادر الموجود فيه استلم موضوع التعليم الثانوي والتعليم الإعدادي، والحمد لله رب العالمين رغم كل الظروف السيئة اللي عم نعاني فيها، رغم حركة النزوح اللي عم يشهدها الأهالي نتيجة القصف الشديد من قوات النظام، رغم القصف بالبراغين المتفجرة بآخر فترة والازداد على حلب بشكل مكثف طبعا، هذا الشيء ما خلى أي واحد من الكادر التدريسي إنه يترك حلب مثلا مسافر برات البلد، لا، بقى فكرة الكادر هي إيجاد أي نقطة تعليمية في البلد في سبيل بناء بلد جديد ووطن جديد نوصل فيه للشيء اللي اتفقنا فيه من اجل الثوره، وهو بالاخير ايصال كل انسان من هذا البلد لمستوى تعليمي جيد بحيث يعرف حقوقه وواجباته. بالنسبه للكادر التدريسي بالمعهد، طبعا كانت اكبر اشكاليه موجوده عندنا هي موضوع النفقات الماديه والاتعاب الماديه للمدرسين. بالبدايه كانت معظم النفقات او الاتعاب اللي كانت تؤخذ المدرسين كانت عباره عن امور رمزيه. طبعا بدا العمل بعمل تطوعي، استمرينا فترة زمنية لا بأس بها بعمل تطوعي بكافة الكادر التدريسي. مع ذلك في ظروف معيشية، في متطلبات معيشية لكل شخص منا سواء كان لنا أو سواء كان الكادر التدريسي. هذا الأمر الحمد لله رب العالمين قدرنا نوعا ما نغطي جزء منه، لكن جزء يسير جدا. طبعا الاعتماد كان على موضوع السلات الإغاثية اللي كانت تجينا من الجمعيات الخيرية. الجمعيات الخيرية كانت تتعب ولكن بدون أي وصاية على المعهد أو على أي منهج تعليمي سواء كان لنا أو لأي معهد آخر. بالإضافة لدعم في بعض الأحيان من قبل أهالي الطلاب اللي كانوا على دراية بأوضاع المدرسين والكادر التدريسي بشكل جيد. طبعا مع مرور الوقت هذا الأمر يعني خلى الكادر التدريسي يوم بعد يوم أنه يكون في أمور أخرى، نقاط أكثر تعليمية بأحياء أخرى بمناطق أخرى، وهذا الشيء انتشر والحمد لله رب العالمين بأكثر من مكان. بالنسبة لموضوع القرطاسية مستلزمات الطلاب من كتب ولا كل ذلك، قدرنا بالحمد لله رب العالمين أن نأمن قسم كبير من هذا الشيء. الكتب اللي كانت الموجودة أمنا هذا الشيء، القرطاسية بالنسبة للطلاب أمنا هذا الشيء أيضا لكل الطلاب. أمنا في بعض الأحيان إشكالية التسجيل في بعض الأحيان ذوي الشهادات مثلا طلاب الطاسة أو طلاب البكالوريا سواء كان العلمي أو الأدبي، أمنا قسم كبير منهم في التسجيل الامتحانات عن طريق أشخاص مثل معروفين أو أطراف أخرى. بالأخير الأيام القادمة إن شاء الله راح يكون في عندنا سلسلة جديدة تأسيسية للمرحلة الابتدائية. التعيين راح يكون المرحلة الابتدائية نوعا ما يعني حصريا لأبناء الشهداء والعيال النازحة. طبعا هذا الأمر أو هذه الفكرة كانت بالتنسيق ما بين الكادر الموجود بالمعهد وما بين اتحاد الطلبة الأحرار فرع حلب. كانت الفكرة هي بالأساس مقصدها أبناء الشهداء والعيال النازحة اللي نزحت من مكان إلى آخر اللي ما عندها إمكانية أن تكمل السلسلة التعليمية لأبنائها. طبعا المعهد اعتمد على هذا الشيء بالتنسيق مع اتحاد الطلبة الأحرار فرع حلب على تشكيل سلسلة تتعدد نقاطها بين كل منطقة جغرافية سواء كان بمدينة حلب أو سواء كان بريف حلب. هذه السلسلة إن شاء الله في الأيام القادمة راح يكون هدفها في كل منطقة من مناطق حلب. نأمل إن شاء الله بوجود كادر جيد بوجود أطراف مساعدة أكثر أن نوصل لتنسيق جيد سواء كان مع مجلس مدينة حلب مكتب التعليم مع اتحاد طلبة فرع حلب أحرار. طبعا هذا الشيء ممكن يعطينا نتيجة جيدة في الأيام القادمة إن شاء الله.